نتعرف على غسالة كندي 7 كيلو. طريقة التست مود: راح نضغط على أول زر وندير البكرة على البرنامج الثاني، نضل ضاغطين 5 ثواني راح تشعل كل الأضوية. بعدها راح نشيل إيدنا ونكبس زر التشغيل. هالعملية هون راح يقفل قفل الباب وتبلش المي تسحب. هلا بتسحب من الدرج الأول. هلا هيك إيش بيكون في آثار بتكون تفرمتت وهيك عم تعمل تست مود. هلا هي حاليا عم تسحب من الدرج الأول. هذا أول شي عملية السحب بالتست مود. نستنى شوي حتى تصير تاخد من الدرج الثاني وتصير تفتح، يعني يدور المحرك. هلا بدأت تسحب من مثل ما انتم شايفين من الدرج الثاني والمحرك بلش بالدوران. بعد ما تبلش المحرك بالدوران راح ترجع تسحب مي كمان من درج المعطر. بهالعملية هي بيكون عملت التست مود تبعه. هلا راح تفرغ وتباشر بعملية العصر. وإذا عجبك الفيديو اعملنا اشتراك وفعل زر الجرس، وإن شاء الله راح نرفع كل فيديوهات التست مود لجميع الغسالات إن شاء الله رب العالمين. والسلام عليكم.